المهم السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم la vidéo ديالي في احسن الاحوال يا ربي. عواشر مبروكه ورمضان كريم يا ربي، تدخلوا علينا بالصحة والسلامة باش كتمناو الغزالات. المهم بغيت نشارك معكم واحد ال pedido اللي صراحة تعطل لي بزاف بزاف بزاف، تقريبا شهر هذا البنات باش طلبته من المغرب. ولكن عرفتوا ما غاديش نقول لكم l'agence شحال مرضوني باش وصلتني. كل نهار دارنا كيعيطوا، انا راجلي هنا كيعيط، عرفتوا تكرهونا في الصخرة د المغرب. والله البنات هنا في اسبانيا ما كنلقاوش بزاف ديال الحويجات، ما كاينينش. في المغرب كاين الخير، ولكن المشكلة شكون يجيب لك. المهم البنات اللي كيشوفني وكان كيعرف شي l'agence كيتواصل معاها، ولا انا حطيت في الانستغرام قلتها للبنات. المهم حتى نتوما هنا الا شي وحده كتعرفني وكتشوفني وكتعرف شي l'agence هنا في اسبانيا اللي كتجيب لها دغيا ما كتعطلهاش بال pedido الصراحة، تخليها لي في ال commentaire وغادي نكون ممتنة لها بزاف بزاف بزاف. والله البنات الا ما تصوروش شنو كيدوز عليا، زعما داروها لي الصراحة في ال transport فاش جبت الفراش من المغرب، عرفتوا ال rideau اكثر من 5 شهور بقى عندهم، يمشيو ويجيو ما كيجيبوش، بحال عكزو يوليو يجيو. المهم روينه، وزادوا كملوا هذا عاوتاني، هذا واحد l'agence وحده اخرى البنات. المهم الغزالات عرفتوا زاد كمل عليا هاد التليفون، وقيله صافي مسكين عمرات له ال mémoire ديالو ولا مهوبل تهبل حمقني. عرفتوا اليوم في التصوير والله الا هبلني البنات، ما عرفتش الساعة ديال التليفون مع تريا كضرب هنايا بحال شي حاجة. المهم عرفت كيفاش ندور الكاميرا ما يبالكمش. المهم بغيت غير نشارك معكم البنات شنو وصلني من واحد la page انستغرام، الصراحة عندها ديك الشيء غزال وعنده علاقة اختي برمضان وطبيلات رمضان، ديما مع اسماء الجديد والجديد والجديد في المشتريات. المهم غنشارك معكم المشتريات اللي وصلتني من المغرب وبعض المشتريات الديكور ديال رمضان ان شاء الله ديال الدار هكا الصاله. علاش قلت لكم تعطلت عليكم الصراحة، كنت باغا نحط لكم قبل باش تاخذوا افكار وتاخذوا يعني هكا فكرة. ساعة والله والو البنات ما وصلتش، هذا فين وصلت. المهم غادي نشارك معكم لحقاش يلاه وصلوني اليوم هاد الحويجات هادو اللي غنشارك معكم، راه يلاه اليوم وصلوني، قلت غادي نحط لكم la vidéo ان شاء الله، يمكن انا نتصوروا دابا ونحط لكم غدا ان شاء الله، لينا ما بقاش الوقت باش نحط لكم، باش الفيديو اللي موراه ان شاء الله نحط لكم الزينة ديال رمضان هكا. غير بعض الحويجات، ما نقول لكمش طلبت شي حوايج اللي بزاف ولا اللي خياليين، حويجات اللي نحسوا بهم وليداتنا بلي راحنا في الشهر المبارك، وخاصة البنات اللي في اوروبا. المهم غادي يفهموني علاش كنهضر، لحقاش هنا ما كيشوفوش المساجد، ما كاينش العائلة، ما كاينش بزاف الحوايج. كنديروا هاد الحويجات هكا باش كنحسوا الدراري صغار بالاجواء د رمضان. مازال حنايا راه كبرنا في المغرب وتزادينا في المغرب، كنعرفوا العادات ديالنا التقاليد كلشي، mais الدراري اللي تزادوا هنا زعما صراحة ما كيعيشوش ديك الاجواء. على داكشي كنحاولوا ما امكن نعيشوهم هاد الاجواء وصافي. هادشي اللي كان، طولت عليكم بلا بلا بلا، الا بقيت نهضر عرفتوا خصني فيديو معكم غير في الهضرة وما غاديش يتسالى. المهم ندوز نشارك معكم الحويجات اللي وصلوني من المغرب. المهم الغزالات نبدا لكم بهاد المريشات هادو البنات راهم النحاس، وها نتوما كي كتشوفوا هنا الصنع في المغرب، عرفتوا هادو كلهم النحاس البنات، فنين فنين عجبوني حمقوني، وال tamaño ديالهم جا حليل وهكا فهاد العواشر هكا، والطبيله ديال العواشر الصراحة كيتحلوا هكا وتعمريهم هكا بالزهر. اختي يقول لي عندنا الزهر ديك الهرس الطبلة. المهم هادو البنات كي قلت لكم، وبالنسبة للثمن ديالهم والله البنات ما بقيتش عاقلة، عرفتوا ما عرفتش فين بقى الفيديو، عرفتي حمقني البنات والله الا حمقني. بغا شي صور كيصحابني راني كنصور كنلقاه كاع واقف. وهذا يا اختي تاني حاجة هو هاد الهلال، شوفوا قداش البنات، عرفتوا شحال كبير غزال من الداخل هكا، عنده هاد ال simili-cuir هكا، وفيه هاد اللعيبات هادو هنا بال doré دايز كله كي كتشوفوا، شوفوا شحال غزال. والغطيتيه ديالو اختي هكا فيه هاد اللعيبة هادي واليديده. المهم هادي راه هذيك الزاج الغليظ، عفوا ديك البلاستيك الغليظ راه ماشي زاج غير بلاستيك. المهم هذا اختي ولا النجيمه ديالو يا اختي، يا اختي على النجيمه شحال كتحمق البنات. شوفوا النجيمه حتى هي من الداخل simili-cuir، وهاد البلاستيكه من الفوق، وعندها هاد الشويشيه ديالها، عجباتني الصراحة كتحمق حتى هي. شوف هادي اختي القبيلة د العواشر، وهادي اختي هادي هي كانت كتبان كبيرة، المهم هي صغيرة صغيرة بزاف ولكن غزاله. شوف هادي البنات هاد الهلال، هادي ديال سرغينه. تنادي اختي في الطبيله مع المبخره وديك المريشات والاخر اختي والبخور. يا سلام يا سلام، يا راه غير صغيرة البنات ولكن فنه. وهذا البنات تبخر. لا انا بقات في بالي مهمة التبخر، ما عرفتش علاش. حتى البنات اللي في انستغرام يكونوا ردوا البال. تطيب البنات، شوف شحال مزيون هذا، ديك اللقاط هكا باش تهزوا البخور ولا ديك الفاخرة ولا هكا. المهم هذه ديال البخور. بالنسبة للنجيمات المهم راني كنت طالبه جوج، ها هما هنايا جوج، هادو جوج، وحده ديالي وحده الصديقة ديالي. واخر حاجة واحسن حاجة واجمل حاجة واللي كنت كنتسناها يا اختي فارغ الصبر هي هاد الفوانيس البنات. نحط لكم شوية، شوفوا هاد الفانوس باللوينات كيحمق كيحمق كيحمق. من هاد الفوانيس البنات راني طلبت جوج، خديت جويجات منهم. شوف انا هادو سطاوني، هاد اللعيبة ديالهم اللي كتجي من التحت باش ديري الشميعه وعاد كتسديها هكا صافي، كتجي لها من التحت. عرفتوا البنات هادو راه حمقوني ما تخيلوش. هادو ان شاء الله هاد الشهير هذا رمضان هيدوزو معنا هاد الشهير هذا كامل ان شاء الله يا ربي تقدرنا عليه وترزقنا من عنده يا سيدي يا ربي. المهم هنا غير باش نقربكم منهم كثر تشوفوهم هكا ملي كنت كتهضري وكتبيني راه شوية كيكون تخرخيش. المهم الغزالات هاد النهار غير يسمحوا لي في هاد la vidéo، عرفتوا كل مرة كيقطع لي ما كيخلينيش نكمل التصوير والو. عرفتي الاخر الجيجات ديال التليفون، عرفتوا راه 500 جيجا في التليفون وتعمرات. المهم خاصني monter ونحط باش نحيد نخوي التليفون. المهم هادو هما البنات غير باش يبان لكم الهلال راه كبير، زعما الشكل ديالو كبير والنجيمه. وهادو المهم هادو اللي شوية صغيورين وهادو، ولكن c'est bien يعني هذاك هو الاخر ديالهم. صافي هادشي اختي اللي كاين. ومازال هادي صيفطوها البنيته ديالي الصراحة. شوفوا شوفوا شحال غزالين البنات، شوفوا كيحمقوا مقيبطات. مرتي غتشوفهم البرهوشه ديالها تهبل عليهم فنين. شوف هادي مسكينه غير مرت خويا تفكراتها. المهم شوف شوف les stickers عرفتو فنين ديال بنيتات. او يا اختي او يا اختي يا اختي الله سو الحالة. هانتو عرفتوا راه البنياتات هكا صغار والله الا اللي يفرحهم غير بحويجه قليله كتجيهم شي حاجة وقداش. شوف والله الا فنيونين. نقول لها اختي من هاد la vidéo شكرا لك الزين ديالي واللي خطاك ليا، شكرا حبيبه. شوفي اختي شوفوا والله الا عجبوني، عرفتي غتشوفوا البنيته ديالي غادي يحمقوها. وبالنسبة ل AliExpress البنات طلبت هذه حامله ديال القران، عرفتو جاتني صغيرة بزاف البنات، ما عرفتش خصني واش شي قران صغير ولا لا هذا اللي عندي. المهم ما جانيش مع جاتني صغار. عرفتو راه كنقلب على الفيديو البنات كنت صورتهم لكم ملي كنت كنحلهم ساعة كلشي تمسح لي، عرفتو قلت لكم راه الاخر تعمرات لي صافي كلشي تمسح. وطلبت هاد اليومية البنات، هذه راها كتجي فنه هاد اليومية. المهم راني كنت ركبتها البنات اللي متبعيني في الانستغرام راهم شافوني كنت حطيتها نهار الجمعة هكا وكتركب. المهم راني شاده التليفون بجهة وكنصور بجهة حتى ان شاء الله في ال décoration د رمضان وغادي نحط لكم فيديو. وكتركب هكا. وفي هاد البليصات هادو كيجيو النهارات ديال رمضان ان شاء الله. بحال دابا هكا هنايا zéro وهنايا ان شاء الله واحد هكا. وكل نهار غادي نعطي البنيته ديالي هي ديرها لكم كل نهار zéro واحد جوج. المهم اللي بغاو يدخلوا عندي الانستغرام مرحبا بكم البنات، نشارك معكم هكا اليوميات اللي ما نقدرش نديرها كل نهار في فيديو. وطلبت هادو ديال السريبيتات ديال هكا الطبلة، هادو زويونين عجبوني الصراحة جاو فنيونين. نحلها ونرجع لكم. هادو كي قلت لكم البنات هادو فيهم بسم الله غزالين حمقوني هكا سريبيتات في الطبيله هكا. بما اننا في الشهر الكريم يعني طلبت غير 4 صافي. وهادشي اللي كان. هاد الهلالات وهاد النجيمات، هاد لوسيس غزالين البنات، هاد لوز واعر غزال صدق لي داك الكبيبرين ماشي صغيورين بزاف صدق لي زويونين. المهم كي كتشوفوا انا هنا درتهم غنطفي الضو باش يبان لكم اكثر. المهم انا ما بغيتش نحرق المراحل، ولكن عرفتوا المشتريات اللي كنت خديت الفيديو اللي قلت لكم درت تمسح ليه هذاك الشيء علاش قلت اللهم نوريهم لكم هنايا. المهم ديك الساعة غادي نديرها في الزينة د رمضان ان شاء الله. وهذا ما كان الغزالات في هذا la vidéo. كنتمنى la vidéo يكون خفيف ظريف على قلوبكم. الا عجبكم ما تنساونيش من الدعم ديالكم وتعاليق زوينة في محتوى la vidéo. وغادي نقول لكم السلام عليكم، عواشر مباركه، وانتظروني قريبا ان شاء الله في الزينة ديال رمضان. نبدلو هكا la décoration غدا ان شاء الله الا حيانا الله. غادي نجمع كلشي la décoration اللي عندي في الطبيلات وداكشي، وغادي نشارك معكم la décoration الصالون، دخيله الباب، المهم داكشي اللي قدرت عليه. ومن بعد ان شاء الله نحط لكم la vidéo ديال المعسلات. عرفتوا المهم تزيرت بزاف لحقاش كنت طالبه حويجات وما وصلونيش في الوقيته اللي كنت باغياهم، هذا علاش تعطلت عليكم. المهم عرفت واش غادي نسبق لكم فيديو ديال المعسلات ولا ديال زينة رمضان. المهم خليو لي التعاليق ديالكم ونقول لكم تصبحوا على خير والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.